اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه احب اقول لكم خبر جميل وحاجه جديده اتعملت في ميدليرن، اللي هي موقع جديد بيسمى فيور لليوتيوب. يعني النهارده الناس بتدخل على اليوتيوب وفي حاجتين ناقصاهم. الحاجه التنظيميه، اليوتيوب شويه بالنسبه للبعض بيبقوا تايهين يدوسوا فين يروحوا فين البلاي ليست بتبقى تايهه. تاني حاجة إن مفيش مذكرات. طب أنا عاوز دايما في مجال الطبي والتعليم الطبي بنحب بعد الفيديو نبص بصة فرة سريعة على المذكرة والإلستريشنز اللي احنا اتشرح لنا عليها. طب لحل هذه القضية عملت لكم حاجتين جمال جدا هنا هو بعرضهم. نمرة واحد، الموقع الجديد بتاعنا اللي هو اسمه midlearn.us. الموقع ده اول ما هتدخلوا عليه وحاطط لكم الروابط في البوكس تحت الفيديو، هندخل ممكن تختاروا طبعا تكتبوا كارديولوجي شيست، دوروا على اللي انتوا عايزينه، ففي سيرش سهل جدا. الحاجه الاجمل بقى ان لو دوسنا على اول كورسز اللي هي فوق دهيت، هندخل على الكورسات محطوطه قدامنا بس بطريقه سيكشنز كامله. يعني مثلا الانترنال ميديسن ده سيكشن، الدايابيتس سيكشن، الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن سيكشن، الاي سي جي، الراديولوجي او الراديولوجي. فدوسنا على مثلا انترنال ميديسن، هتروح فاتحه لنا كل الحاجات اللي تحتها، من روماتولوجي لاسيد بيز لنفرولوجي الى اخره للكارديولوجي. سي عجبنا الكارديولوجي اهو، ودوسنا عليه عاوزين ندخل على موضوعات الكارديولوجي، هيطلع لي هيروح فاتح لي الصفحه دي. الصفحه دي فيها بقى تحتها اربع مستطيلات كده. هندوس على كلمه كوريكولم اللي هي المربع الصغير ده، وده السيمبل بتاعه، مش فيديو، لا سيمبل كده صغير مربع، عشان بعد كده هنضيف كويزز وحاجات جميله جدا. ففي الاول في اوفر فيو، المربع اللي تحت على الشمال اللي جنبه كوريكولم، دوسنا على الكوريكولم هتروح فاتحه لنا تحت الصوره دي الهايلمان ده كله بقى، كل المحاضرات ال50 محاضره. كان نفس الوضع في الشيست، هيروح فاتح لك او فاتح لحضرتك ال30 محاضره. دوسنا على محاضره الهارت ساوندز مثلا، هي هارت ساوندز، دوسنا عليها هنروح داخلين على المحاضره على طول من اليوتيوب متظبطه، بدل ما نتوه في جوه اليوتيوب. الموضوع ببساطه شديده هندخل على الفرع اللي احنا عايزينه، السكشن احنا عاوزين انترنال ميديسن، عاوزين مثلا كارديولوجي اخترناه، هندخل وندوس على الكوريكولم السيمبل ده، هيروح فاتح لنا المحاضرات، نختار المحاضره ونتفرج عليها براحتنا. الشيء بقى الجميل ان بعد المحاضره انا عاوز اراجع، عاوز في قبل الامتحانات ابص فرق، مش هقعد اسمع كل فيديو من الاول تاني، فعاوز حاجه عينيا تبص عليها سريعه. المذكرات مذكرات كامله عندنا. فعندي انا لو نزلنا في الكوريكولم نفسه وشفنا الحاجات المتاحه، هنلاقي في اخر حاجه هنا عندي الاي بوكس، الكتب الالكترونيه. وانا عامل معظم الحاجه الحمد لله دلوقتي موجوده على كتب الكترونيه. ويعني ايه كتاب الكتروني؟ ايه الفرق بينه وبين البي دي اف العادي؟ في الكتاب الالكتروني هتلاقوا تيبل اوف كونتنتس، سي حضرتك او حضرتك داخله موضوع الكارديولوجي مثلا وعاوزه تذاكري او تذاكر هارت فيلير، هتدوس على هارت فيلير تروح نقلك على التوبيك على طول في المذكره. دخلت في الميد اطلس عاوز موضوع الهيدك، دوست على الهيدك صفحه 560 هيروح نقلك عليها على طول. فالحقيقه في يعني الحمد لله اتعمل فيه شغل كبير، وعندي تقريبا كل الموضوعات اهوت، وفي زياده عن كده، دي جزء منها الميد اطلس، الاي سي جي، البلاد، النيورولوجي كامل، المذكرات كامله بتاعتنا موجوده دلوقتي على الالكترونيك بوكس او الاي بوكس المعروفه. في عندي رابطين هحطهم تحت في بوكس تحت الفيديو. الرابط الاول لميدليرن.us، ودي عشان ابقى واضح الكورسات كلها الفيديوهات متاحه مجانا للناس. الحاجه الوحيده اللي فيها مبلغ بسيط اللي هو الكتب الالكترونيه، لان فيها مجهود وعشان نقدر نتابع ونطور برضو في ميدليرن. فانا عندي مربعين، في المربع اللي تحت فيه رابطين. الرابط الاول اللي هو لميدليرن.us هياخدكم على الصفحه وتختاروا بقى وتدخلوا سلسه، هتشوفوا نفس اليوتيوب هي بس بطريقه بحث سهله جدا، وفي اضافات جايه، زائد ان احنا عندنا البي دي افس او الاي بوكس، الكتب الالكترونيه كلها متاحه للاقتناء،
ومجرد تدوسوا عليه الستبس بعد كده فولو الستبس هتاخدكم ايه وتقدروا تحملوا ايه الكتاب الالكتروني على السيل فون او على التابلت او على الهارد درايف والكمبيوتر. فباختصار شديد اهلا بكم في موقعنا الجديد midlearn.us. اللي عاوز يشوف في اليوتيوب على طول اهلا بيه، اللي عاوز يشوف اليوتيوب من خلال الموقع الجديد وده انا اشجع كده بكتير جدا، هتبقى اسهل والطف واجمل وفي اضافات جايه عليها. فاهلا بيكم في موقع midlearn.us مع المذكرات المتاحه الكامله الحمد لله، اللي هي الالكترونيك بوكس برضو بقت متاحه عندنا. ويا اهلا بيكم معنا دائما في midlearn. شكرا جزيلا.